أسعد الله أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الكرام. نشرة الأخبار نوافيكم بها من الفضائية الإريترية والمستهل كالمعتاد بأهم وأبرز العناوين. البلاد تستضيف النسخة الأولى من كأس أفريقيا للدراجات الهوائية. إكمال الاستعدادات لتطعيم الحصبة في الأوسط. مساعدة الطلاب المحتاجين باللوازم الدراسية. بكين تأمل إنهاء محادثات بحر الصين الجنوبي خلال 3 أعوام. طوكيو وواشنطن تتفقان على التعاون الثنائي. ونشر قوات إضافية لشن عملية عسكرية واسعة شرق أفغانستان. من العناوين إلى التفاصيل، أهلا بكم. تستضيف البلاد في الفترة من 21 وحتى 25 من نوفمبر النسخة الأولى من بطولة إفريقيا للدراجة الهوائية. التفاصيل في سياق التقرير التالي للزميل عبد الله محمد علي. خلال مؤتمر صحفي عقده أمام وسائل الإعلام المحلية بالعاصمة أسمرة، كشف مفوض الثقافة والرياضة السفير زمد تخلية تفاصيل استضافة البلاد لبطولة كأس أفريقيا للدراجات الهوائية المقامة بالعاصمة أسمرة في الفترة من 21 ولغاية 25 من نوفمبر الحالي. وأفاد السفير زمد تخلية عن اختيار البلاد لاحتضان فعاليات النسخة الأولى من البطولة التي تحظى باعتراف من الاتحادين الأفريقي والدول للدراجات الهوائية أتى بفضل الرياضة الإريترية للعب على المستوى القاري والنتائج الكبيرة التي ظل يحققها الدراجون الإريتريون عالميا منذ أمد طويل. نيجيريا، الجزائر، بنين، مصر، جنوب أفريقيا، أثيوبيا، جيبوتي، السودان هي من المنتخبات التي أكدت مشاركتها في الحدث القاري بحسب ما أوضح سعادة السفير زمدة، منوها إلى وجود منتخبات أخرى كرواندا، المغرب والكاميرون لم تحسم مشاركتها بالبطولة حتى الآن، ومن المنتظر أن تفعل ذلك قبل أيام قليلة من انطلاقة البطولة. ونوه مفوض الثقافة والرياضة إلى توجيه الدعوة لكل من رئيس الاتحاد الدولي للدراجات الهوائية ورئيس الاتحاد الأفريقي ليكونا ضيفي شرف البلاد خلال أحداث البطولة. وبخصوص الاستعدادات التي تجري على قدم وساق، أشار السفير زمدة إلى وصول لجنة مبعثة من قبل الاتحاد الأفريقي للدراجات الهوائية للوقوف على حجم الأعمال المنجزة في هذا الشأن قبل أن تخرج بقناعات تعبر عن رضاها التام في كافة الجوانب التنظيمية. وفي الختام حث سعادة السفير زمد تخلية عشاق اللعبة الحضور المكثف خلال منافسات البطولة التي تقام لأول مرة من نوعها. في الإقليم الأوسط عن إكمال الاستعدادات للتطعيم ضد الحصبة وفيتامين A الذي سيجري على مستوى البلاد في الفترة من 21 و30 من نوفمبر. وقال منسق التطعيم في المكتب السيد جبر حرير وكالة إرينا إن الحصبة من الأمراض الذي يصيب الأطفال ويسبب الإعاقة والوفيات، كما أن الحميرة أي الحصبة الألمانية تتسبب الإعاقة للجنين أثناء الحمل، وستجري حملة التطعيم لمكافحة المرض في جميع مديريات الإقليم. وأوضح أن برنامج التطعيم ينظم بتعاون الشركاء الوطنيين للأطفال من عمر 9 أشهر وحتى 15 عاما، وفيتامين A للأطفال من عمر 6 إلى 59 أشهر. وذكر أن التطعيم سيقدم في 419 نقطة في الإقليم الأوسط، وظلت الاستعدادات جارية منذ شهرين لفعالية التنفيذ، وجهزت جميع المستلزمات في المؤسسات الصحية. وقد بدأ التطعيم في المدارس من رياض الأطفال وحتى المرحلة المتوسطة من 13 من نوفمبر لتسهيل العملية. ودعا المواطنين لتطعيم أبنائهم في أقرب مؤسسة صحية إدراكا لأهميته. ويتوقع تطعيم أكثر من 200 ألف طفل في الإقليم الأوسط. أعرب سكان الضاحية وجرتيت بمديرية الشعب لدى لقائهم مدير المديرية السيد أبو بكر إبراهيم عن ارتياحهم لحصولهم على الخدمات الاجتماعية الأساسية نتيجة تجمعهم. وأشار السكان إلى معاناتهم السابقة بسبب حياة الترحال الرعوية ليحصل أبنائهم على التعليم وسط قريتهم، ودعوا للاهتمام بالخدمات الاجتماعية المتبقية، مؤكدين على استعدادهم لتعزيز المشاركة في برامج التنمية. من جانبه أوضح مدير مديرية الشعب السيد أبو بكر إبراهيم أن مبادرات السكان لتحسين حياتهم جاءت نتيجة تجمع القرى، مشيرا إلى أن برامج التنمية ستنفذ في المنطقة حسب الأولويات. وتقطن وجرتيت حوالي 600 أسرة تزاول الزراعة والرعي.
قدم مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في مديريتي صنعاء وميمنة اللوازم الدراسية للطلاب المحتاجين والأيتام، وقدم الدعم ل70 طالبا في المرحلتين الابتدائية والمتوسطة في مديرية صنعاء ول56 طالب في ميمنة. وأوضح مسؤول مكاتب الوزارة بأن اللوازم الدراسية تكفي لعام واحد، مؤكدين بأن الدعم المماثل السابق حقق نتائج مرضية. وقد قدم للطلاب في ميمنة دعم مالي للتسجيل السنوي في المدارس، إلى جانب تقديم الدعم للطلاب المعاقين للحيلولة دون توقفهم عن الدراسة. كانت هذه الأنباء المحلية مشاهدينا الكرام، فاصل ونعود مع الأنباء العالمية، فابقوا معنا. على الصعيد العالمي، قال رئيس الوزراء الصيني لي كيهتشانغ إن بكين تأمل أن تنهي مشاورات مع دول جنوب شرق آسيا بشأن قواعد السلوك في بحر الصين الجنوبي المتنازع عليه في غضون 3 أعوام، مضيفا أن إبرام مثل هذا الاتفاق سيعطي دفعة للتجارة الحرة. وقال لي خلال اجتماع في سنغافورة إن الصين تأمل أيضا أن يتم التوصل لاتفاق بشأن نزاعها التجاري مع الولايات المتحدة على أساس الاحترام والثقة المتبادلين. واتفقت الصين والدول ال10 الأعضاء في رابطة دول جنوب شرق آسيا الآسيان في أغسطس على نص لمواصلة مفاوضات مبنية بشأن قواعد السلوك في بحر الصين الجنوبي. وقال لي إنه يأمل أيضا في وضع اللمسات الأخيرة على معاهدة تجارية مع 15 دولة أخرى يطلق عليها اسم الشراكة الاقتصادية الإقليمية الشاملة لعام 2019، وفي الإعلان عن تحقيق تقدم ملموس خلال مفاوضات تجري هذا الأسبوع. هذا ووقعت الصين وسنغافورة يوم الاثنين عددا من الاتفاقيات تتضمن تحديث اتفاقية التجارة الحرة الثنائية. جاء ذلك عقب لقاء لي كيهجيانغ مع نظيره السنغافوري لي حاسين لونغ خلال أول زيارة رسمية يقوم بها رئيس وزراء صيني لسنغافورة خلال 11 عاما. اتفق رئيس الوزراء الياباني شينزو أبيه مع نائب الرئيس الأمريكي مايك بينيس على التعاون من أجل نزع الأسلحة النووية من كوريا الشمالية والتوسع التجاري المفيد لكلا البلدين. وشدد أبيه بعد اجتماعهما في طوكيو حسب ما ذكرت وكالة أنباء كيودو اليابانية على قوة العلاقات اليابانية الأمريكية، كما أعرب بينس عن أمله في إبرام اتفاقية ثنائية حول التجارة في السلع والخدمات التي ستكون صفقة مثالية للمنطقة الهندية الباسيفيكية. وقال أبي أنه وبينس أكد على ضرورة التنفيذ الكامل لقرارات الأمم المتحدة بشأن كوريا الشمالية للتخلي عن برامجها النووية والصاروخية، حيث خطط ترامب لعقد اجتماع ثان مع الزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أون بعد اجتماعهما الأول في سنغافورة في يونيو الماضي. من جانبه قال بينس أن الولايات المتحدة ستستمر في ممارسة ضغوط دبلوماسية واقتصادية على بيونغ يانغ. وكان بينس قد وصل إلى طوكيو في إطار جولته الآسيوية التي تشمل أيضا سنغافورة وبابوا غينيا الجديدة، حيث يحضر خلالها قمة إقليمية سنوية في وقت لاحق من الأسبوع الجاري نيابة عن الرئيس دونالد ترامب. أعلن رئيس هيئة أركان الجيش الأفغاني الجنرال شريف يفتالي نشر قوات إضافية في مقاطعة غازني شرق البلاد تحضيرا لإطلاق عملية عسكرية واسعة لسحق المسلحين هناك. وأوضح خلال مؤتمر صحفي عقد في العاصمة الأفغانية كابول أنه تم نشر قوات الكوماندوز التابعة للجيش الأفغاني في مقاطعة غازني، لافتا إلى أن عملية عسكرية واسعة النطاق ستنطلق قريبا لقمع المسلحين الذين شنوا هجمات على بعض المناطق في هذه المقاطعة، مؤكدا أن نشر قوات إضافية سيغير وضع النزاع في المقاطعة. وفي الوقت نفسه أوضح المسؤول العسكري أن 200 مسلح على الأقل لقوا مصرعهم خلال الاشتباكات التي اندلعت في مقاطعة أرزوغان جنوب أفغانستان خلال الأيام القليلة الماضية. ويأتي ذلك وسط وقوع اشتباكات عنيفة في هاتين المقاطعتين خلال الأيام القليلة الماضية.
أصبح حريق الغابات المندلع في شمال كاليفورنيا الأكثر دموية على الإطلاق في تاريخ الولايات المتحدة، بعدما ارتفعت حصيلة ضحاياه لتبلغ 42 قتيلا كما أعلنت السلطات. وأعلن كوري هونيا الشريف مقاطعة بيوت أنه تم العثور على 13 رفاة بشرية إضافية، مما يرفع العدد الإجمالي إلى 42 قتيلا سقطوا في أخطر حريق غابات تشهده الولايات المتحدة في تاريخها. وبحثت فرق الطوارئ عن أكثر من 200 شخص تم تسجيلهم في عدد المفقودين، فيما أعرب مسؤولون عن قلقهم من ارتفاع عدد القتلى مع ارتفاع انبعاث الرياح الشديدة النيران. وصنفت كامب فاير الأكثر دموية في كاليفورنيا من حيث الخسائر في الممتلكات، حيث أحرقت أكثر من 6700 منزل ومبانٍ أخرى في تلال سيرا في مقاطعة بوتي على بعد حوالي 280 كيلومتر شمال سان فرانسيسكو. هكذا مشاهدينا الكرام نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية النشرة قدمناها لكم من الفضائية الإريترية. في الختام إليكم تحياتي وتحيات الفريق العامل، إلى اللقاء.